بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. راح نتكلم في هذا الفيديو عن ما نسميها بقوانين وودوردز رولز. طبعا وودورد رولز هذه طبعا هو الرجل اللي اشتق هذه القوانين في الأربعينات. تتكلم هذه القوانين عن أنظمة فيها أواصر مزدوجة، مثل ما نلاحظ هذا النظام الثاني، وهذا النظام الثالث، وهذا النظام الرابع. هذه الأنظمة ممكن أن نجريها عمليا، نحسب قيمة لمدا ماكس بالمختبر، وأيضا ممكن نحسبها نظريا. فهذا النظام على سبيل المثال من تكون عندنا آصرتين مزدوجة في حالة الترانس، في حالة ترانس تلاحظون هاي آصرة مزدوجة وهاي الثانية يكونون في حالة ترانس، فبالتأكيد هذا النظام لمدا ماكس اللي نبدي بيها أو نسميها البيرنت لهذا النظام هي 217. بالنسبة لهذا النظام طبعا تلاحظون النظام هو هذا المطوق بالأخضر، بس الشيء هنا عندنا بهذه حلقة، وهاي الحلقة هذا الأحمر تلاحظوا هذا يدللنا على حجم الحلقة. ممكن تكون حلقة خماسية، ممكن تكون سداسية، سباعية، إلى آخره من حجم الحلقات. فإذا بها آصرتين مزدوجة مثل هذه نبدي 253. وإذا عندنا حلقتين تلاحظون وبها هذول الآصرتين المزدوجة في حالة ترانس، بس الآصرتين المزدوجة كل وحدة في حلقة، فهذا نبدأ النظام 214. أما إذا تكون عندنا مجموعة كربونيل مثل هذه الحالة، مثل هذا النظام، تكون في حالة تعاقم مع آصرة مزدوجة، فهذا النظام احنا نبدي ب 215. خلينا نشوف هنا هذا المثال. نبدي بهذا المثال الأول. تلاحظون هنا عندنا 3 حلقات مندمجة مع بعضها. طبعا هذا هيكل استيرويدي مثل ما تلاحظون. النظام هذا كله طوقته بالأخضر، هذا المطوق بالأخضر، يعني النظام وما تتصل به من مجاميع الكيل. أوكي، بس النظام اللي نبدي به في هذه الحالة هي هاي الآصرتين المزدوجة الآصرتين المزدوجة الموجودة في هذه الحلقة الوسطية. هاي الآصرة، هذا هو النظام اللي نعطيه قيمة 214. أوكي، هاي الآصرة المزدوجة وهاي الثانية نبدي بيه نسميه بيرنت 214 نانومتر. طيب بدينا بالبيرنت اللي هو 214. كم مجموعة الكيل على النظام؟ طبعا النظام كله هسه صار النظام كله، يعني هذا النظام الكونجيجيتد باي سيستم هذا كله منا لهنا. كم مجموعة الكيل عليه؟ منا عندنا هاي وحدة منا، اوكي، وهاي الثانية، وهاي الثالثة، وهاي الرابعة، وهاي الخامسة. يعني كل ذرة كربون متصلة بالنظام نعتبرها مجموعة الكيل. فعندنا كل مجموعة الكيل الواحدة تعطينا 5 نانومتر. فإذا عندنا احنا 5 في 5 25. أوكي، كم آصرة مزدوجة متعامدة على النظام؟ يعني متعامدة على حلقة نسميها إكسوسايكليك. فعندنا هذه آصرة مزدوجة متعامدة على هاي الحلقة اللي تحتوي لنا على النظام، هاي وحدة. أوكي، هاي الثانية متعامدة على هذه الحلقة الحمراء، وهاي الآصرة المزدوجة متعامدة وين؟ على هذه الحلقة الحمراء أيضا. فصار عندنا كل إكسو إحنا نضيف 5. إذا هم عندنا 3 في 5 فنضيف 15 إكسترا
conjugated. يعني شو عندنا؟ عندنا هو هذا النظام الآصرتين المزدوجة هذول السود، بس اكو هاي الآصرة conjugated double bond إضافية، آصرة مزدوجة إضافية، فنضيف 30، فواحد في 30. طيب هو النظام نفسه هذا الآصرتين موجودة في حلقة واحدة، نضيف 39، واحد في 39. ايش قد يصير عندنا؟ نجمعهم هذولا 214 25 15 30 39، يطلع لنا المخمنة، تطلع عندنا لمدا ماكس المخمنة 323. بينما اللي لاحظناها عمليا الأوبزيرف نسميها طلعت 324. فالفرق 1 نانومتر، وهذا طبعا فرق كلش قليل جدا، دليل على أنه إحنا حسبنا كل حساباتنا كانت صحيحة وطبيعية. خلينا نشوف النظام اللي بعده. هذا النظام اللي بعده هذا أوكي. تلاحظون هاي الحلقة الحمراء أيضا هو يشبه النظام اللي كان أعلى من عنده. شوف هذا النظام هو ماشي كما آصرة مزدوجة بهذا النظام، آصرتين مزدوجة. بيش نبدي 214 اللي سميناها البيرنت. كم مجموعة الكيل متصلة بالنظام؟ نسميها الكايل سبستيتوانت. كل وحدة قيمتها 5. عندنا وحدة 2 3 4، ف4 في 5 نضيف 20. فإذا قلنا مجاميع الكيل 4 نضيف 20، يعني 4 في 5 نضيف 20. عندنا الإكسو دبل بوند، عندنا هاي الآصرة المزدوجة الحمراء متعامدة على هاي الحلقة، وعندنا هاي الآصرة المزدوجة متعامدة على هذه الحلقة. احنا كل إكسو نضيف 5 نانومتر، ف2 في 5 10 نانومتر راح نضيف. عندنا إضافة، عندنا آصرة إضافية مزدوجة هذه ويا النظام، فايش راح نضيف؟ راح نضيف 30. اوكي. وعندنا لأن هاي الآصرتين المزدوجة موجودة في حلقة واحدة نضيف 39، نسميها هومو أنيولا. فبس أرجع أحسب مجاميع الكيل حتى ما يكون عندنا مشكلة. قد يكون أنا يمكن أخطأت في حسابها. فعندنا هذه وحدة، هاي مجموعة الكيل منها هاي، وهاي عندنا مجموعة الكيل متصلة بالنظام، وهاي مجموعة الكيل متصلة بالنظام، صاروا 3. هي هاي المجموعة اللي المفروض أقول لكم عليها أنه متصلة بالنظام الكلي، يعني النظام الكلي ل3 أواصر، فهي هذه، فيصير مجموعهم 4 أواصر، 4 مجاميع الكيل، ف4 في 5 يكونون 20. فتلاحظون أنه قيمة لمدا ماكس المخمنة هي كانت 313 اللي شفناها، يعني اللمدا ماكس المخمنة أقصد اللي حسبناها هسه قبل قليل، واللي observed لمدا ماكس كانت 315. في الفرق 2 نانومترز، وهذا فرق كلش قليل. سأتيكم لاحقا على ايش قد الفرق بين المخمن والأوبزيرفد، واللي ينطينا فكرة غير صحيحة عن حساباتنا. هذا مثال آخر، هذا هو المثال الآخر. تلاحظوا هذا أيضا يشبه الأمثلة السابقة، ولكن يختلف عن هذه الأمثلة في هو يعني ترتيب الأواصر المزدوجة، يعني في وضعية الأواصر المزدوجة. فتلاحظون هذا هو النظام، هاي الآصرتين المزدوجة في الحلقة السداسية الحمراء هاي. أوكي. هاي الآصرة المزدوجة هاي الثانية تعتبر إضافية، يعني آصرة مزدوجة إضافية. فنبدي بال 214 مثل ما قلنا، هاي آصرتين مزدوجة في حلقة واحدة. نبدي 214. كم مجموعة الكيل متصلة بالنظام؟ هاي وحدة،
هاي وحدة حتى تلاحظوها زين، هذه واحدة مجموعة الكيل، هاي الثانية، وهاي الثالثة، وهاي الرابعة، وهاي الخامسة. فمجاميع الكيل المعوضة على هذا النظام هي 5. أنا آسف كاتبها 3 في 5، المفروض تصير هنا عندنا 25. عندنا إكسو دبل بونز، عندنا فقط واحدة من الإكسو دبل بونز اللي هي هاي متعامدة على هذه الحلقة. أوكي، فنضيف 5، 1 في 5. وعندنا إكسترا كونجيجيتد دبل بوند اللي هي هاي أيضا يعني متعاقبة مع هذا النظام، فنضيف 30. وعندنا نضيف هومو أنيولار، نضيف 39 لأنه هذول العنصرتين المزدوجة للنظام موجودين في حلقة واحدة، فيصير المجموع إذا نضيف يصير 313 على هذا الكلام. اكو مشكلة يمكن اني خطأان بالحساب او بالرسم، هنشوف انه ماكو مشكلة الحقيقة، هو هكذا تحسب الامور. يمكن هذا الرقم مال الاوبزيرف قد يكون اعلى من هذا، يجوز فيصير هذا 315 او 316 بهذه الحدود. نتي على هذا النظام الآخر اللي هو أصلا البيرنت مالته يبدي 215. ليش؟ لأنه عندنا مجموعة كربونيل مثل ما تلاحظون، عندنا مجموعة كربونيل في حالة تعاقب مع هذه الآثار. هاي مجموعة الكربونيل في حالة تعاقب مع منو؟ مع هاي العناصر المزدوجة. نفس الشيء هذا النظام، هذه مجموعة الكربونيل متعاقبة مع هذه العناصر المزدوجة. هذا هو النظام اللي الأساس مالته 215، نبدي 215. أما تلاحظون النظام ككل هو هذا المطوق بالأخضر، اللي يضمن العناصر المزدوجة الإضافية، اللي يضمن مجاميع الكيل اللي متصلة بالنظام. هذا واحد، وهذا النظام الثاني. تلاحظوا هذا المطوق بالأخضر. لو نجي على هذا النظام، هذا الأرقام مالته تحت هذا، هنا مجاميع الكيل اللي راح نضيفها تختلف. يعني بهذا النظام حساب مجاميع الكيل يختلف. هنا عندنا نقول ألفا وبيتا، يعني مواقع مجاميع الكيل نقول عليها ألفا وبيتا وغاما وسيجما إلى آخره. فأول مرة نبدأ بالبيرنت 15. نجي مجاميع الكيل بالنسبة لهذا النظام، أنا دا أحسب هنا. أوكي، هاي الأرقام مالته. فمجاميع بالموقع ألفا، هو هذا الموقع ألفا بالنسبة لمجموعة الكربونيل، هذا الموقع ألفا. عندنا مجموعة الكيل؟ لا، ما عندنا، خلي 0. نجي على الموقع بيتا، هذا الموقع بيتا، هاي عندنا مجموعة الكيل؟ نعم، عندنا مجموعة الكيل. فنضيف 12. إذا بالبيتا الكايل جروب نضيف 12. إذا عندنا بالجاما وين؟ يعني هذا قلنا ألفا، وهاي بيتا، وهاي سيجما. هنا بالسيجما ما عندنا، عفوا بالجاما ما عندنا، بالسيجما أيضا ما عندنا. وين نروح إلى الأخير؟ فعندنا نضيف 18. هسه هاي ما بعد سيجما راح نضيف 18. كم مجموعة عندنا ما بعد سيجما؟ بس هاي المجموعة، يعني هاي الكربون متصلة بالنظام، فراح نضيف 18. يعني واحد، بس واحد، نضيف 18.
اوكي 1 في 18 هاي 18. اكسو دبل بوند عندنا، نعم عندنا وحدة، هاي العناصر المزدوجة هاي اللي هي متعامدة على هاي الحلقة الحمراء. نرجع الاكسترا كونجيجيشن، كم عنصر مزدوجة متعاقبة مع النظام؟ عندنا هاي وحدة وهاي الثانية، هاي عنصرتين مزدوجة، 2 في 60 فراح ينطينا عفوا 1 في 30، وهنا كاتبها أنا يعني مع الأسف كاتبها غلط، بس أنا هو عفوا أنا جامعها يعني رأسا فتعطيني 60، يعني هي كل عنصرة مزدوجة تنطيني 30، فأنا عندي 2 فجامعهم 60. وبعدين لأنه عنصرتين مزدوجة موجودة في حلقة واحدة أضيف 39 اللي سميتها الهومو أنيولار. فإذا هذه هي القراءة الحقيقية للحسابات النظرية لهاي الجزيئة، فتطلع 349. نجي على هذا النظام، قلنا هذا النظام اللي هو 215 هاي مجموعة الكربونيل مع هاي العناصر المزدوجة، لكن النظام ككل هو هذا المطوق بالأخضر. إذا شوف مجاميع الكيل إيش قد متصلة بي، فإذا راح أبدي 215. أوكي البيرنت الألفا الكايل ما عندي، هاي الألفا الكايل هذا الموقع الألفا ما عندي بالبيتا، نعم عندي بالبيتا هاي المجموعة، هاي الكربون متصلة بالنظام، فراح أضيف 12، يعني بس عندي مجموعة واحدة في 12 راح أضيف 12. أوكي نجي عندي هاي قلنا هاي البيتا، هاي الجاما، هاي السيجما، ما بعد السيجما ايش عندي؟ أضيف 18 اللي هي هاي مجموعتين 3، ف3 في 18 54 ضايف 54. اوكي هاي مجموعة الكايل ما بعد سيجما، هاي وحدة، هاي وحدة، هاي 2، هاي 3، ف3 في 18 عندي 54. اكسو دبل بوند كم وحدة عندي هاي الاكسو دبل بوند هاي متعامدة على هاي الحلقة الحمراء. اوكي فاضيف 5 اسميها اكسو دبل بوند. اكسترا كونجيجيشن ايش قد عندي؟ 2 عنصرتين مزدوجة هاي وهاي، فاضيف 60، يعني كل وحدة 30 فيصير 60، هاي 60. هذول العنصرتين المزدوجة موجودين في نفس الحلقة، فأضيف 39 اسميهم هومو أنيولار، فراح يطلع لي 385 المخمن بالنسبة لهذا المركب. بالنسبة لهذا المركب طلع لي 349. يبقى السؤال الأخير هو إيش قد لازم الفرق بين المخمن والأوبزيرفد، البريدكتد والأوبزيرفد، إيش قد لازم يكون فرق بيناتهم حتى تكون العملية صحيحة؟ هو أقل شيء لازم يكون الفرق بيناتهم 5. إذا كان الفرق بيناتهم أكثر من 5 معناتها أني حساباتي غلط، لأن أني أصغر مجموعة أضيفها هي 5. لا أما مجموعة الكايل جروب بالنظام الأول، أوكي، أو عاصرة إكسو يعني دبل بوند متعامدة على حلقة، هم هذول أصغر رقمين، فأني لازم يكون الفرق عندي أقل شيء هو يعني إذا كان فرق بيناتهم 5 فلازم أرجع أحسب وأتأكد من حساباتي، وإذا كان فرق أكبر من ذلك فمعناته أنه أكو مشكلة في الحساب، فلازم نتأكد من هذا. شكرا وإلى لقاء آخر.